الحمد لله أمر بالسمع والطاعة ونهى عن الفرقة والإضاعة، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب المقام المحمود والحوض والشفاعة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم من أهل السنة والجماعة وسلم تسليما كثيرا. عزيزي المستمع، تأمل في هذه الأمة التي عصفت بها ريح عاتية من فتن الإرهاب وسفك الدماء وتفجير المساكن وقتل الأبرياء وتخريب المرافق والمنشآت وأمثال ذلك، مما اتفق العقلاء والمسلمون على تجريمه وتجريم الواقعين به، وعدهم من المحاربين لله ورسوله المفسدين في الأرض. إن المتأمل لواقع أمتنا هذه الأيام وما ظهر فيها من فتن قتل فيها المسلم والمسالم من أهل الذمة باسم الجهاد وباسم إعلاء الكلمة، وما جعل كذلك من اجتماع لأهل الكفر على أمتنا، وما فعلوه بإبعاد الناس عن الدين وإحلال بين قوسين الديمقراطية، واللعب في مناهجنا بتهمة أن ما قرر فيها عبر الأجيال كان هو الإرهاب بعينه، وغير ذلك من أمور وجب على أهل العلم أن يقفوا في خندق واحد ليبينوا للناس الفرق بين التوحيد والشرك وطاعة الحاكم والخروج عليه والسنة والبدعة والتجمع والتحزب والجهاد والإرهاب. من تأمل لمنهج هؤلاء الذين خرجوا علينا بفهمهم في الاستدلال والاستنباط يلاحظ نقاط متشابهة. أولا، عدم الرجوع إلى أهل العلم المعتبرين، عدم الاستفادة من خبرة الذين خرجوا من قبلهم، عدم مراجعة النصوص الصحيحة ودراسة صفات الذين خرجوا، التعصب للرأي والتقليد الأعمى بلا وعي وعدم الحوار والمناقشة، احتقار العلماء والتقليل من شأنهم وتصنيفهم، عدم فهم أخف الضررين وأعظم المصلحتين في نتائج الأمور، عدم الاستدلال الصحيح، فطريقتهم إما الاستدلال بنص عام هم يخصصونه، وإما بخاص لا يعلمون درجته من الصحة، عدم فهم أنواع التكفير، وهذا حقيقة بحث خطير، فالكفر كفران والفسق فسقان والظلم ظلمان، سوء فهم الترغيب والترهيب وعدم وضع النقاط على الحروف، فهم يرغبون أفرادهم ويمنونهم بالجنة بعد العمليات الاستشهادية زعموا، وكأن الجنة بأيديهم، والله سبحانه وتعالى يقول للصحابة الذين يقاتلون مع النبي صلى الله عليه وسلم: ويتخذ منكم شهداء. فليس كل مقاتل يموت في المعركة شهيد، وإنما يختار الله الشهداء كما اختار سبحانه وتعالى الأنبياء، ويرهبون الذين يخالفونهم ويحذرونهم أحيانا ويقتلونهم باسم الخروج على المنهج، فسبحان الله تكفير عندهم للحاكم وتكفير عندهم للمخالف من الرعية. يرون أن كل من شكر ولاة الأمر من العلماء هم علماء على أبواب السلاطين، فالأصل عند السلف يا إخوة الدعاء للسلطان وشكره على ما فعل ويفعل، ومن لم يشكر الناس لا يشكر رب الناس، وليس هذا مدحه، فصلاحه صلاح الأمة وفساده فساد للأمة، وكما قال الإمام أحمد رحمه الله: لو أن لي دعوة مستجابة لصرفتها للسلطان. وكان رحمه الله يحذر من الخروج
على الحاكم ويقول الدماء الدماء. كذلك عدم فهم أحكام الخروج على السلطان، والملاحظ فيهم صغر سنهم في الأعمار وقلة بضاعتهم العلمية. كذلك استعجالهم وقولهم إلى متى إلى متى وقد بلغ السيل الزبا. البعد عن طلب العلم الشرعي، الأصل عندهم قتل الكفار لا دعوتهم للحق. ولا يخفى عليكم أن ذلك كله ثمرة بشعة من ثمرات الفكر الفاسد، الفكر التكفيري، والجهل بأحكام السياسة الشرعية. وبات أصحاب هذه الفتنة شؤما على الأمة بحق، شابهوا إخوانهم الذين وصفهم شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله بأنهم لم يكن أحد أشر على المسلمين منهم، لا اليهود ولا النصارى، فإنهم كانوا مجتهدين في قتل كل مسلم لم يوافقهم، مستحلين لدماء المسلمين وأموالهم وقتل أولادهم، مكفرين لهم، وكانوا متذبذبين بذلك لعظم جهلهم وبدعتهم المضلة. ثم ما هذه الحملة التكفيرية التخريبية على دولة الإمارات العربية المتحدة بشكل خاص وعلى الخليج بشكل عام. أليست دول الخليج هي عاصمة الدول العربية الوحيدة على وجه الأرض والتي تفتخر بأسلافها؟ أليست تتعاون دول الخليج بدعوة الناس في العالم كله إلى التوحيد والاتباع؟ يطبع القرآن الكريم وتوزع البخاري ومسلم وفتاوي ابن تيمية وابن القيم. تأمل المكتبات يا أخي، أن المتبصر ليرى أن التوحيد المنتشر هنا وهناك هو بعد فضل الله سبحانه ما وفرته دول الخليج من جامعات ومعاهد، وأولئك المتخرجون من جامعاتها هنا وهناك يدعون إلى التوحيد الصحيح في كل أرجاء المعمورة. أليس من شكر الله أن نشكر ولاة الأمر على ما قدموه؟ وحقيقة لا يعرف الفضل لأولي الفضل إلا أولي الفضل. ومن ثم وقبل أن أختم كلامي هذا، إني أعلم علم اليقين أن كلامي هذا لن يرضي كثيرا من الناس، فمن وافقني فيما ذهبت إليه فليدعو لي في ظهر الغيب، ومن خالفني فلينصحني وليجدن من الحرص على الحق وأهله. تابعونا في لقاء آخر إن شاء الله.